السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. قلت ما اطولش عليكم الفيديو واخش لكم بقى بالفيديو على طول. بصوا بقى، هنا الفراخ اللي انا قسمتها معاكم وعملتها قبل كده، حبيت اعملها لكم بقيتها عشان تعرفوا تقتصدوا وتعملوا كل حاجه على قدكم تبقى متوفره. هنا جبت معلقه زبده وشوحت فيها الفراخ، دي زبده مش سمنه عشان كده لونها غمق، زبده من غير زيت. شوحت فيها الفراخ، حطيت معاها البصل. الفراخ مغسوله ومعموله كويس، بس لازم الفراخ تفك عشان ما تعملش ريم. فانا بقى ايه، كنت شايلها في التلاجة، يعني انا مش بحب الفراخ تقعد في التلاجة، بس بصراحه يعني شلتها في التلاجة، قلت ايه اوريكم كفكره يعني. انا مش بحب الفراخ خالص خالص اشيلها في التلاجة بعد ما. فانا شوحتها كده وحطيت عليها ورق لورا وحبهان، وحطيت عليها زر ورد، احط عليها زر ورد، وحطيت عليها بصل وفلفل اسمر ومرقه دجاج وكده، وضبطها زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. وبعد كده هحط عليها ايه بقى، اسيبها تغلي مع نفسها وهتستوي عادي جدا، مش هيبقى فيها اي افتكاسه يعني. كلنا طبعا بنعمل اكل حلو وجميل وبسيط، بس انا حبيت اقول لكم في ظل الظروف البرد اللي احنا فيها دي، العيا اللي بيجي للاطفال وبيجي للكبار، فاحنا نعمل شويه شوربه حلوين كده، 2 في 1. هنا بقى انا كانش متوفر عندي غير بسله وجزر وبطاطس. ما اعملش يعني شوربه، اعمل لسان عصفور كده بس؟ لا طبعا. تعالوا اقول لكم بقى انا عملت ايه، اختراع. بصوا بقى، حطيت البطاطس مكعبات زي ما انتم شايفين، وحطيت برضو زبده، حاجه بسيطه كده. الزبده بتكون خفيفه عن السمنه، بتبقى مهدرجه وتقيله، يعني برضو الزبده بتكون خفيفه. حطيت معلقه زبده صغيره وشوحت فيها الخضار كله، حطيت ورق لورا وحبهان وقرنفل وينسون نجمة، وحطيت بصلاية، وحطيت ايه تاني، بصوا بقول لكم، انا حطيت هنا ينسون نجمة وفلفل اسمر، وحط مرقة دجاج برضو. حطيت قرفة خشب بسيط، القرفة طبعا بتبقى حامية جدا، بس حطيت حاجة بسيطة، هي منها الأعشاب مفيدة وهتروق الصدر، والبرد ده هتضيعه، ومنها برضو شوية شوربة سخنين هينضفوا الصدر كله. وبصوا بقى الحركايه دي، والتش على طول. انا عشان كنت ماسكه الموبايل وبصور، كنت بصور بايد وبعمل بايد، بعمل الاكل بايد، فانا قلت اقول لكم بقى على التركايه البسيطه دي. هنا حطيت زبده على زيت عشان اعمل لسان عصفور. اني استاذه ندى مش بتاكل البسله، قلت اعمل لها بقى ايه، لسان عصفور. واحنا بقى هنتفرج عليها وتاكل لسان عصفور لوحدها؟ لا طبعا. هنا بقى طشيت لسان العصفور بالبسلة والجزر والبطاطس، اللي هي شوربة الخضار يعني، طشيتها على طول، وحطيت معاها الفراخ. وهنا بقى حطيت ملح وحبة شوربة كده عليها، وهتغلي مع نفسها كويس، واحط لها بقى الفراخ بتاعتها فيها، هتبقى شوربتها بالفراخ بتاعتها بس. حرفيا حرفيا تحفة تحفة تحفة. جربوا الطريقة دي. عندك كوسة حطي، عندك فاصوليا حطي، عندك اي حاجة عايزة تحطيها في شوربة الخضار حطي. انا بصراحة ما كانش متوفر عندي غير جزر وبسلة وبطاطس، عملت على طول بدل ما اعمل شوربة بطاطس لوحدها، حطيت بسلة وجزر، هما اللي كانوا عندي. يعني ما توقفيش نفسك على حاجة، المتوفر تحت ايدك ولا تعمليه. وخلي بالك ينسون النجمة بيودي الشوربة في حتة تانية خالص. واول ما غلي لسان العصفور في الشوربه، انا طفيت عليه وغطيت. بصوا بقى لسان العصفور بقول لكم استوى بقى، ده عامل ازاي، ما خدتش اي حاجه يعني، تركات بسيطه هتعملي احلى شويه شوربه، تعصري عليهم ليمون وبالف صحه وعافيه. شايفين البصلايه الجميله دي؟ وبصوا بقى، بقول لكم بصوا الفراخ مستويه وجميله وزي الفل. فكروا وجربوا قرروا هتعملوا الاكله دي. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد على خير. مع السلامه.